برتقال. حنحكي مع ريسك بوي عن عدة مواضيع. هو برضه بيلعب لعبة اسمها فورتنايت، ما بعرف تعرفوها لعبة فورتنايت؟ أنا مش سامعة عنها. We like Fortnite, we like Fortnite. السلام عليكم، اليوم جبت مقطع جديد. اليوم جايب لكم map، واليوم معي عضو جديد في القناة. عجبتني عضو جديد في القناة. ايه انا استغربت. شخص ضيف جديد، يعني اول مرة صار معه، اللي هو محمد فايروس. يا الدب محمد التنمر هذا. اصبر طيب خليني اكمل. محمد فايروس اللي ما يعرفه قناته في ال description، قد نصور معي مقطع قريب للي حاب يشوفه زي كذا، وقناته يعني للي يحب الاشياء النادرة زي كذا روح شوف هناك، يعني بتستمتع صراحة. لا تنسوا كود shop VSL 3 حروف. شكرا لكم، خلونا نبدا. وش كنت بتقول؟ والله كنت بقول ان كود VSL افضل كود في العالم. الله يسلمك. ضبطتك ها؟ يا ليتهم يفهمون، ليتهم يفهمون، ترى يحسن ال aim شباب. طيب يقول لك welcome to the Crash Bandicoot adventure. Okay، للي ما فهم يعني يقول هنا welcome to the Crash، map Crash حاطينه B بدال C يعني Crash. Okay، Candicoot adventure اللي هو Bandicoot، حاطين هنا candy اللي هو الحلاو اللي قد انه لا يخلونه Crash، عارف؟ ايه عشان ما يزرفون. طيب هنا بردقه، هو مو باسمه بردقه بس انه يسميه بردقه. وش تسميه انت؟ انا بردقه. بردقه. Hello my name is okay اي بومير. Hello and I am your guide. Okay يا هلا وسهلا. الحين بردقه صار اسمه زي كذا؟ ما ادري، هنا اسم ثاني، يا اننا نكيس بالاسم يا انه صدق يعني هنا لاعبين في الاسم. Jump the bush. Okay هنا يقول this map is inspired by the game Crash Bandicoot. شفت كيف؟ Bandicoot هنا كاتب Candicoot. Applies to collect goal. لازم تجمع 2000 point من هذا الشيء اللي هنا. حلو خلونا نبدا بسم الله. يقول لك نط في ال bush. هلا بي هلا بي. ايش الفكرة؟ وش تحدي الحين الوضع؟ يلا ها خلي تحدي. حلو. طيب والله زي كراش بالضبط. Yep انا قاعد الاحظ في اشياء تفقع هنا ما ادري وشو. نروح يا الدب يا الدب. ايش قصدك؟ والله شوف يعني. اوه اصبر. ايش؟ حلو حلو. ما في شيء؟ ها؟ ايش صار؟ شلون متن؟ ما ادري الكورة جت في وجهي بعدين. Okay انا بشرب شاي على ما تخلص. روح. اوه ايش فيه؟ صرت سريع فجأة انت؟ ايه كراش عاد. Oh shit شلون هذه؟ ايش ذا speed هذا؟ لا. Okay. لازم تجمعها كلها. حلو. جميل. حلو. بس طيب. كويس اني اخذت هذه وش هي؟ Collector ايه؟ ما ادري، collector يعني تجميع بس ما ادري، خلينا نسميها ال coin يعني. حلو ما يمديني اعدي من هنا. طيب من الجهة الثانية. حلو خذيتها كلها بس مت ما ادري شلون. جميل جدا. حلو اول واحدة معنا. شو السالفة؟ حلو انا واضح ان خبره المابات باينة صح؟ الله كيف خبره كيف؟ ها ما انتبهت لذي اللي تحتي. GG انا مت. لا والله ما مت. حلو يمين بالله ال map جامد. Ready for the wall. ها طيب كيف اقول ready؟ روح والله هزه ارضية وانت تنط. تدوف تدوف ايش؟ طيب هنا وشو؟ ايش نكسر؟ في تكسير اتوقع. اوه what؟ هاي شو امك صديق؟ صديق. Welcome to the wall. Every stage has a chamber with a guide. Okay. او the goodie، وش ال goodie هذا؟ التصميم وال design هنا في ذا ال map. طيب ممكن تنط؟ ايش قاعد تطالع فوق انت؟ شيك فوق. شكلها رقيه ثم الرقية. يا ساتر. بسم الله. يا حلو. جميل. تصير الحين 2000 later عارف؟ اخر اصبر. يلا. حلو. عديت. هنا ايش؟ القم صارت؟ لا تدخل في الشلال اللي على اليمين. انا ماني قال اخذ ال skin الدب ذا. وش يعني مثقل عليك يعني؟ طيب. قاعد شوف. اصرف انا. شوف شوف، الحين هنا لازم تهوش، okay؟ كذا، لا ما انجر، اصبر. انت اصبر. هوش، انت اصبر. هوش. حلو، هنا تهويش ثاني. أنا قلت موت اصبر. ثاني. قلت اصبر. صديق. والله بداري يا عم ما لقى انت. مت بس، okay، still اخذتها. كفو. يا ساتر، زيدتنا 40. وش هي؟ 40 نقطة زيدتنا. اللي جوا. اي. وانا اقول صارت يعني 2000، هذه مو بكل 2000، فهمتني؟ يعني مو بكل 2000 coin، لا، في بعضها تزودك 40، في بعضها تزود ما ادري كم. طيب ايش السالفة الحين؟ ايوه كمل بس. طيب بسم الله. الله يا الخبرة. حلو. لا لا تقول لي بعيد من البداية. والله شكلك. الخوف. اوه في coins فوق، حلو. okay حلو. اوه سوالي teleport، ليتني منتظر. وين؟ اوه في ممر سري هنا. لا يكون فخ بس كذا شكل. اهم شيء سوالي teleport خلاص. شوف كم نقاطي انا بس. يا صلنا على النبي. صلنا على النبي. لا. ايش لا. جابك؟ وينك؟ لا. لا ما يطلع لك على الجنب. لا. اوه خلصتها. Damn. والله ما ادري شلون اخذتها كلها والله. للحين انت عالق في ذيك؟ لا لا ما. في اي What؟ شلال تشوفه؟ طقاني فوق. ها؟ ايوه في شلال على الجنب. اي شلال تشوفه هوش هوش، لانه في افخاخ جوا. طيب خلاص اخذت انا respawn من فوق؟ اتوقع ايه. حلو. مشكلة هنا بتموت كم مرة. في شلال ادخله؟ ها؟ لا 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 تدخله لين توصل اخر شيء، بعدين بتموت، بعدين هذا ترجع مرة ثانية. لا خذيتها. اوه ما ادري شو خذيتها. Damn اللي بعدها يا ساتر. Okay خلاص خليني اموت. حلو والله ما ادري شلون اخذت ال coin قبل شوي. هلا ابي يمين بالله ال map شيء خرافي يا اخي، شيء خرافي قسم بالله. والله ما توقعت كذا يا عيال. حلو نزلت اخر شيء تحت. تكفى. Okay teleport صح؟ هلا بي ولا ذي كبار. ها؟ لا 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 يا طيب ما خذيتها ما خذيتها حبيبي. ايش فيه؟ كيف اخذها ذي؟ عطها كبش الفداء هنا تكفى، تراني ما عرفت كيف. اصبر. لا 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 اصبر والله ما ادري شلون بوزنها ذي. ايوه ايوه ها كيف اوقف فيها كل واحدة؟ والله خشيت بينهم كلهم ترى انا، بس ما اخذت كل ال coin. ايوه ما اخذتها كلها بس. اي ما اخذت كلها. Okay واخر اخر اخر عني. Oh shit. حلو اللي بعدها. حلو الاولى سهلة، الثانية جبتها كلها سهلة، وهذه سهلة easy يا رجال. اوه هنا في كثير والله. يا ساتر الممر، يا ساتر الممر، يا ساتر تكفى. اوه في مخرج هنا غريب. ها؟ اما خلصتها كذا؟ والله ما ادري ايش سويت ترى، انا عديت ومشيت وشو؟ انا لسه قاعد افحط فوق. والله رحت مكان ثاني انا. احا يعني تقريبا خلاص لو عدينا ذي المنطقة. هذا شلون؟ ما في شيء يبين يا اخي، وش؟ وين نروح؟ ها؟ اوه damn. حلو حلو يلا الحين اموت عادي، اهم شيء خذيت coin. انا وصل 2000. هو ما في امل توصل 2000، اتوقع بتوصل. 400، 350. ها شوي. حولها. شوي. يلا يا ربي، يلا يا رب. okay، حصل خير. حصل خير يا بوي. ها ايش في؟ طيب، اتوقع اني عرفت الاستراتيجية. وارمى قدامك حبه واركض. حلو، شفت؟ شفتني؟ حلو يا لبيه. يلا يا ربي وانت ربي. والله ليش اوصل عديت. عند الاخيرة؟ اوصل عند الاخيرة، عرفت؟ ايوه. ايوه، القم. حبيبي النط حبيبي. ايوه، اخيرة. الله الله، وش ذي؟ يا ساتر. اوه غلابي. okay، هذا فخاخ شيء. ها؟ اوه، teleport. حلو حلو، رجعنا. اخيرا وداك teleport؟ وداني teleport. خذني معك. خذني معك. والله ذي متعة يا اخي صراحة. طول فيه، بتقعد سنة. نيون. حلو، هنا كذا. حلو، كل الجهتين. ايش الفرق بيني وبينك؟ ال point فوق 100. يعني انتظرك ولا ما انتظر؟ لا تنتظر، روح دز. حلو، نخش هنا يا رمى فخ. حلو، ال teleport اللي بعده. حلو، وصلت 200. اي والله الحين بتسكر 200. حلو. والله جبت ريت شوي بس. teleport. سوي. اي، وين اروح؟ سيدة هنا؟ حلو. okay. okay، عديتني 200 نقطة. والله وصلت مرحلة رهيب تصميمها، والله رهيب. وانا لسه قاعد افحط انا. هذا ايش؟ ما فيها شيء؟ انزل تحت ولا لا يا عيال؟ والله ما بنازل، خاف يموت واعيد من جديد. Your polar bear is ready, make sure to stay in the middle. okay. يقول دبك مستعد، بس انت قاعد في النص. حلو، ايش قصده؟ اوه، انت سكنك سكن الدب. حلو. ديب المرحلة والله رهيبة. لا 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 لا. okay، فوتت مليون واحدة. ما نطيت. حلو، هذا خذيته الحين. ها؟ قاعد اسمع music. اسمع انا، يلاحقني بعد. حقي راس السنة. حلو. لا يا رب. حلو. والله ما يمديني اخذها كلها يا عيال، والله ما يمديني، صعب. شوف كيف، حتى ذي اللي في النص ما يمديني. هذا ايش؟ هذا فوز؟ لا خلص، خلص بيد، خلص ثلج قصدي. يلا يلا، النهاية النهاية النهاية، تكفى توصلني، بتنكسر الثلج، تكفى تكفى. اي توي teleport على اللافا على طول. انت عالق فيها للحين بعد؟ للاسف. اوه، هذا اطلق عليه هنا. خلنا نشوف. يعني موت يا محمد وروح عيد من البداية. ما ادري اطلق على اخضر يعني ولا ايش؟ اوه، يمدي تفجر. Damn. حلو، بس ال zone ما يروح. اوه والله اختفى ال zone. Damn. بسرعة روح انت. حلو. هذا النهاية، تكفى. هذا GG. خلصت ال map. اخيرا اخيرا، yep خلصته. حلو، انا لسه ما عديت المرحلة هذيك. صر. اوه اي والله انك خلصته. في coin، في coin، شفت كم ال score حقي؟ 2500. 1000 1000 1000 1000 كوينين كذا في النهاية. يا ساتر، انت بس خلصتها. وصلت 2500 coin. Damn يا عيال، اقسم بالله ال map رهيب. ال map رهيب، ال map رهيب، جربوه، بس انه يرفع الضغط شوي، في اشياء يعني ما ادري شلون. والله مو شوي بس، والله كثير. بس والله انه حلو، والله تنويع فيه جامد جامد جامد. انت ما وصلت المرحلة البيضاء عشان تشوف. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم like، ما تنسون زر ال like، قناة محمد في ال description، code ال map في ال description. يعطيكم العافية جميعا على الدعم، وبس اشوفكم على خير، سلام. هلا ابي.